عليكم متابعي قناة سكويلة. اذا اليوم ان شاء الله غادي نديرو لي زيكسيرسيس، يعني باج 46 في المفيد في الرياضيات. اذا اكزرسيس ديال لاديسيون اي سوستراكسيون، الجمع والطرح. اكزرسيس نيميرو 1، كالكولي ا 3 sur 7 plus 2 sur 7. B 7 sur 13 plus 9 sur 13. C 9 sur 5 moins 3 sur 5. Et D 23 sur 5 sur 17 moins 8 sur 17. اذا هادشي اللي غادي نحسبو في هاد التمرين هذا. دونك غنبدا الكالكول ديالي ديال ا. دونك ا غنديرها ايكال عندنا même dénominateur, on va le garder, le dénominateur c'est 7. Après on va faire la somme de le 3 plus 2. Et donc égal à quoi? Toujours garder le dénominateur. Donc 5 égal à 5 sur 7. Très bien. Donc on va commencer. انا نمشيو لا دوزيام اللي هي بي وغادي نشرحو اشنو درنا. اذا ملي كيكون عندي المقام مشترك كنحتفظ بالمقام ديالي، هي اول حاجه كنديرها. اذا كنحتفظ بالمقام ديالي اللي هو 13، ومن بعد كنشوف الاشاره ديالي اللي عندي هنايا لداخل. انا عندي مثلا الاشاره هنايا اللي هي بوزيتيف، يعني كنوضع الاشاره ديالي بوزيتيف وكندير الارقام ديالي. تبعوا المراحل اللي كنعطيكم، الله يرضي عليكم تبعوا المراحل. بلس 9، نتبعوا المراحل. كاين اللي كيتصنت الفيديو ما كيتبعش المراحل. اذا نبقى دائما محافظ على المقام ديالي اللي هو 13 وغندير لا صوم ديال لو 7 بلور 9. اذا الجمع ديالهم غيعطيني 16. مزيان. وابري كنشوف واش عندي شي قابليه للقسمه، واش يمكن لي الاعداد نقسمهم او لا. الا ما كانش غادي نقسمهم كنسطر على النتيجه فينال وكنقول بان هذه هي لا ريبونس توتال. اذا نمشيو لو سي باش ندرسوه. ديال العمليه السي عندنا كنلاحظ بان عندهم ميم دينوميناتور اللي هو 5. اون فا لو غاردي لو 5. اي ابري غادي نوبسيرفيو كو لو سين سي با بلس مي il a changé. ولا عندنا le signe moins. Donc on va toujours garder le signe moins. Donc on va le garder. Après غنديرو soustraction entre deux nombres اللي باقيين. إذا هادشي اللي درنا 3. Très bien. Égal. On va toujours garder le 5. Et 3 moins 9 moins 3 égale à 6. Très bien. دونك انا وصلت لواحد لا ريزولطا اللي ما يمكن لياش ندير ليها الاختزال. دونك كتبقى يبقى هذا العدد الكسري على حاله لا يتغير. تري بيان. اذا غادي نمشي لا ديرنيير بارتي اللي هي دي. اذا هنايا شنو قلنا دائما كنغارديو كنشوفو كنلقاو عنده ميم دينوميناتور نفس المقام. اذا كنحتفظوا بالمقام ديالنا اللي هو 17. مزيان. ثاني حاجه كنديرها قلت هي كنراعي الاشاره ديالي اللي عندي. اذا هنا عندي لو سين اللي هو موان، اذا كنوضع الموان ديالي ومن بعد كنشوف الاعداد. اذا عندي هنايا 23 و 8، اذا كنكتب هنايا 23 وهنا كنكتب لو 8. اذا 23 موان لو 8 كتعطيني 15. اذا 15 sur 17. ما يمكن لياش ندير الاختزال حيت ما كاينش شي قابليه ديال القسمه. هذا كيسالب 7 وهذا كتسالب 5، اذا ما كاينش شي قابليه القسمه. اذا هذا هو العدد الاخر. مزيان. اذا نمشيو للتمرين رقم 2. اذا اكزرسيس نيميرو 2 كالكولي. اذا اكزرسيس نيميرو 2 باج 46 كالكولي بو سامبليفي لي ريزولطا. اذا غادي نحسبوا كما الاكزرسيس نيميرو 1، غير هذا في الاخير غادي يكون عندنا واحد الريزولطا اللي غادي نسامبليفيوه، يعني غادي نختزلوه. اذا غادي نبداو ب ا. اذا ا قلنا كما ليكزيرسيس الاول عندنا ميم دينوميناتور، كنغارديو الدينوميناتور ديالنا اللي هو 8 وعندنا الاشاره بلس. اذا كنجمعوا لي دو نومبر. تري بيان. اذا تعطينا كومبيان؟ غتعطينا 4 sur 8.
دابا يمكن لينا نسامبليفيوها. كيفاش نسامبليفيوها؟ يعني نختزلوها. حنا عندنا لو 4، اذا هي لو 4 سور، انا كنعرف بان 8 قابله القسمه على جوج، اذا هي 4 multiplié fois 2. Donc simplification, on barrait le 4 et le reste 1 sur 2. C'est très facile. إذا لا سامبليفيكاسيون وليتو كتعرفوا شنو معنية لا سامبليفيكاسيون. إذا حنا صوبنا لا سامبليفيكاسيون ديال لو أ. إذا نمشيو لعند لو بي. إلا كنتي أول مرة كتشاهد القناة سكويلا توب، ما عليك إلا تابونو وتفعل الجرس وديرنا واحد لايك تحفيزي تشجيعا لنا، ولايك يعم قناتنا. إذا الإكسبرسيون بي ميم ميثود غادي نديروها كما درنا الإكسبرسيون الأول. إذا غنغارديو الدينوميناتور ديالنا اللي هو 15 وغنديرو لا سوم ديال لي دو نومبر اللي هو 7 sur 7 plus 13. فوالا. إذا كيعطينا لا توتاليتي ديال لو 20 sur 15. سي تري فاسيل نيس با. دونك هنايا القاسم مشترك عندنا هذا كيسالب 0 وهذا ب5، إذا نقابل القسم على 5. إذا هنايا 5 multiplié 5 multiplié fois 4. Et هنا عندنا 5 multiplié fois 3. Donc on va simplifier par 5. Il reste 4. 4 sur 3. فوالا. إذا هنا ما يمكنلناش نزيدو أكثر من هكا. هذا هو لا سامبليفيكاسيون ديال هاد لوبيراسيون. إذا نمشيو لوبيراسيون سويفونت. فوالا بنفس الطريقة. يلا. إذا كنكارديو عندهم ميم دينوميناتور، كنكارديو ب 14. إذا ها هي 14 وكنديرو هنايا قبيله درنا هنايا لا سوم، دابا غنديرو لا سوستراكسيون. درنا قبيله لاديسيون، دابا لا سوستراكسيون. ايغال نبقاو نكاردين لو 14 ديالنا. 17 ناقص 3 غتعطينا لو 14. قلنا اي عدد مقسوم على نفسه كيعطينا لو شيفر 1. تري بيان. إذا نمشيو لو ديغني اكسبرسيون. إذا ميم ميثود كيما حسبنا سي غادي نحسبو دي. إذا غنكارديو على لو 9 نحتفظو بالمقام ونديرو لا سوستراكسيون ديال لو 10 موان 7. إذا كتعطيني هي 3 sur 9. إذا 3 sur 9 هي من المضاعفات ديال لو 3. إذا إيكال 3 divisé sur 3 multiplié fois 3. Voilà, très bien. Donc on va simplifier par le chiffre, le nombre 3, et il reste 1 sur 3. Très bien. Donc on dit la dernière résultat. نمشيو للكيسيون numéro 3. Donc exercice 3, c'est un calculer puis simplifier les résultats. Même exercice que 2, mais cette fois on va mettre les deux nombres fractionnaires à la même dénominateur. إذا غنديرو هاد الأعداد الكسرية نفس المقام. إذا نفس العملية اللي درنا. إذا في هاد الإكسبرسيون أنا كنقلب على القاسم المشترك. إذا هنا حنا كنحاولوا أننا نقلبوا على القاسم المشترك. إذا عندي هنايا 12 وعندي هنايا 4. إذا هاد لو 4 بغيت نردها 12، شنو خاصني ندير؟ غندير لها الملتيبليكاسيون فوا 3. تري بيان. دونك غنديرو ملتيبليكاسيون فوا 3. إذا غنديرو 3 sur 4. قلنا غادي نديرو لها الملتيبليكاسيون فاش باش تولي لنا 12 فوا 3. إذا فوا 3 حتى الفوق كنديرو ميم نومبر حتى هو كنديرو فوا 3. إذا إلا ضربت هنا فوا 2 حتى هنا نضرب فوا 2. مفهوم؟ إذا نكملو بلوس 1 sur 12. 12. تري بيان. دابا غيوليو عندنا ميم دينوميناتور، عندهم نفس المقام. إذا هذا غادي يولي هنايا
12 9 sur 12 تبقاو نفس المقام زائد plus 1 sur 12. Voilà. Et donc, on va garder le dénominateur, les 12. 12 و 10. وصلنا لهنا خاصنا نديرو ياش خاصنا نسامبليفيو كسامبليفيكاسيون غنديرو ايكال كوا اذا غنسامبليفيو باغ دو يعني هذا قابل القسم على دو هذا قابل القسم على دو مزيان اذا غنسامبليفيو باغ دو غتولي لنا هي 6 multiplié fois 2 et 5 multiplié fois 2. Donc on va simplifier par 2 إذن on va barrer les deux وغادي نتحصلوا على الريزولتا ديالنا اللي هي 5 sur 6. فوالا تري بيان. دونك هنايا فهمنا المغزى من التمرين. إذا نمشيو نصابو بي وما تنساش ديرنا لايك تحفيز ديال القناة وتابوني لك تي جديد في القناة. دونك عندنا هنايا 7 sur 15 بلس 1 sur 3. اذا انا كنعرف بان لو 3 الا بغيت نردها 15 خاصني ندير الملتيبليفيكاسيون فواياش فوالا فوا 5. اذا غنملتيبلي هاد لو نومبر هذا فوا 5. اذا هادشي اللي غندير ايكال وغندير 7 نحتفظ بها sur 15 بلس وقلنا غادي نملتيبلي فوا 5. اذا عندنا 1 sur 3 غنكارديوها وغنديرو الملتيبليكاسيون ديالنا قلنا فوا 5 فوا 5 فوا 5. قلنا لو نومبر اللي كنملتيبلي فيه المقام اللي كنضربو في المقام هو اللي كنضربو في البسط. مزيان. اذا ايكال 7 sur 15 بلس 5 sur 15. دونك دابا ولاو عندي ميم دينوميناتور عندي نفس المقام. اذا اش ندير اون فالو غاردي اذا نحتفظوا بالمقام ديالنا وغنديروا لا سوم ديال لي دو نومبر اللي غيعطينا لو 12. فوالا انا وصلنا لهاد لوكا خاصنا نديرو سامبليفيكاسيون. اذا لو 12 كتقبل القسمه على 3 اي اوسي 15 كتقبل القسمه على 3. مزيان. اذا غنديرو سامبليفيكاسيون هي 3 هي 4 multiplié fois 3 وعندنا 5 multiplié fois 3. très bien. donc دابا غادي نديرو simplification بلو 3 وغتبقى لينا 4 sur 5 تبقى 4 sur 5. هذه هي لا ريزولتا فينال. très bien. تنمشيو ليكسبرسيون سويفون. اذا ميم ميثود غادي نحسبو ولكن هنا عندنا لو سين موان. اذا اون فا هذا 10 غادي نردوها 100. اذا غادي نضربو 3 على 10 بجوجهم فاش غادي نضربو اذا غنضربوهم في العدد 10 حيت 10 في 10 كتعطينا 100. اذا حنا كنسامبليفيو يعني كنحاولوا اننا نبسطوا الامور باش تبان لكم شنو كنديروا. اذا من بعد ما غاديش نبقى نبسطوا الامور بقى نخرجوا العمليه مباشره. اذا لو 5 sur 100 فوالا. اذا ايكال كوا اذا نحتفظوا بالدينوميناتور ديالنا اللي هو 100 وغنديرو سوستراكسيون ديال 30 ناقص 5 غتعطينا 25. حنا غاديين دابا كنحسبوا فوالا. اذا هاد 125 هي 25 ديفيزي على ياش 100 شحال فيهم 25 هي 25 ملتيبلي فوا 4. اذا 25 4 ديال المرات كتعطينا 100. اذا غنسامبليفيو بلو 25 غيبقى لينا لو 1. دائما العدد اللي كنسامبليفيو الا ما كان حتى شي عدد ضربنا عليه كنعوضوه بالعدد 1 على 4. تري بيان. اذا نمشيو لو ديرني اكسبرسيون. دونك فهاد الاكسبرسيون عندنا العامل المشترك هو 6. اذا خاصني هاد لو 2 نضربها فوا 3. اذا ايكال 17 sur 6 moins
1 sur 2 multiplié fois 3. إذا درنا لو 3 الفوق حتى لتحت غنضربو في لو 3 باش نحصلو على لو 6. فوالا إذا إيكال غنغارديو لو دينوميناتور اللي هو 6 و غنديرو لو 17 موان 3. إذا تعطينا هي كان 3 هي لو 14 سور 6. إذا عندنا هنا القاسم المشترك هو 2. إذا نديرو حنا غنديرو دابا خدمة بروفيسيونيل في هاد العملية الأخيرة. إذا نديفيزيو بلو 2 شحال غتبقى لينا هنا؟ غتبقى لينا 3 وهنا شحال غتبقى 7. إذا وغادي نكتبو 7 سور 3. إذا مرة أخرى منبقاش نعاودو نبينو كي درنا تسامبليفينا. إذا اللي مهم هو أنه عرفنا لا ميثود. إذا باش ما نطولش عليكم بزاف موعدنا في تمارين وحدين أخرين. الصفحة نفس الصفحة 46. وإلا كنتي أول مرة كتشاهد القناة ديالنا ما تبخلش علينا بزر الاشتراك وتفعيل اللايك والمزيد من فيديوهات. التحقوا بنا على القناة سكولة طب.